أرحب بكم من جديد أصدقائي. نلتقي ونتابع مع بعض 5 فقرات جديدة. Hello my friends, I welcome you again and we will follow up with some 5 new paragraphs. الفقرة الأولى برقم 386 لتحديد خلية فارغة. الفقرة الثانية برقم 385 لتحديد آخر خلية فارغة في عمود معين. الفقرة الثالثة برقم 383 لتحديد آخر خلية فارغة في عمود معين. الفقرة الرابعة برقم 382 سماع لفظ الكلمة باللغة الإنجليزية. الفقرة الخامسة برقم 381 حفظ المخطط البياني كملف PDF. The first paragraph with the number 386 to select a blank cell, the second paragraph with the number 385 to specify the last empty cell in a particular column, third paragraph no. 383 search for text. Pronunciation, fourth paragraph number 382 hearing the pronunciation of the word in English, paragraph 5 number 381 save the charts as a PDF file. الفقرة الأولى برقم 386 لتحديد الخلية الفارغة. The first paragraph with the number 386 to select a blank cell. في المجال ليس مثل درس يوم أمس في العمود، نحن نطلب في المجال، أي أن هذا هو المجال الذي نحن له يجب أن نقف. لمنصة البرمجة عبارة عن سيلز، أكتيف شيت، الورقة المفعلة، الأسطر، العدد، الأعمدة عدد 2. فإذا الآن هو يحدد الأسطر عددها ورقم 2 العمود عدد 2. الأسطر غير معروفة إنها تؤخذ منه، بس الأعمدة نحن نعرف العدد. end up أي أن نهاية هذا المجال والنزول خطوة إلى الاسم. نلاحظ أنه يقف هنا. نلاحظ البرمجة لأنها خاصة بهذا المجال. نحن نحدد المجال كله المكتوب أن يقف إلى آخر خلية فارغة. الفقرة الثانية برقم 385 تحديد آخر خلية فارغة في عمود معين. The second paragraph, number 385, determines the last blank cell in a particular column. آخر خلية موجودة في مجال. إذا طلبنا A1 فإنها تنتقل إلى A6، وإذا طلبنا B1 تبحث إلى آخر خلية وتسجل في A6 أيضا. فإذا لنرى البرمجة الموجودة هنا تنفيذها عندما نكون محددين أي خلية. تنفيذها أولا تحدد البي، ثم نرى هنا أولا تحدد البي ثم تنتقل إلى الأسفل ثم تأخذ خطوة إلى الأسفل. فإذا هذا هو كل ما يطلب لكي تحديد آخر خلية موجودة في المجال B2. الفقرة الثالثة برقم 383 البحث عن نص وبرمجة لفظ النص المكتوب. Third paragraph, number 383, searching for a text and programming the pronunciation of the written text. أمس منطق الكلمة لكن في البداية نبحث عنها. لنعطي مثال، في هذا الجدول نحن لدينا بلس جورج، جون، جاك، كلمة غيرها عشوائي.
فإذا في هذا النص عندما نطلب منه في البداية يطلب منا كتابة نص معين، نكتب له هذا النص لنرى النتيجة. AAA was released in أن ما طلبه منا إدخال نص ثم نطق به بعد أن زاد عليه هذا النص أنه وجد النص موجود في هذا الجدول. أما عندما يسجل نص غير موجود could not find DRTGRETG. يظهر هذا النص السابق ويعود وينطق بالنص الذي نحن سجلناه. البرمجة في البداية تقول 3 متغيرات تأخذ أرقام ومجال. المتغير الأول يطلب منا إدخال اسم، هذا الاسم يجب أن يكون موجود ضمن الجدول. إذا لم يتواجد الاسم يعطي رسالة أن النص غير موجود. فإذا يتم عملية البحث هنا في العمود B إلى آخر ما سجل فيها. إذا كان النص موجودا، وبهذه الحالة تبدأ تلك الشرطية تقول إذا كان النص موجودا يتابع، أما إذا كان النص غير موجودا تدخل داخل هذا السطر الذي يقول انطق بالنص السابق أن النص غير موجود وثم انطق اسم الذي سجل. تنتهي البرمجة إلى هنا. أما عندما الإف لا تكون محققة أو أن هذا النص موجود في البداية، نأخذ الملف النصي ونقول أن هذا النص موجود وثم نقول للنطق انطق ببرمجة النطق انطق ما تم تسجيله. الفقرة الرابعة برقم 382 سماع لفظ الكلمة باللغة الإنجليزية. Fourth paragraph, number 382, hearing the pronunciation of the word in English. اليوم أيها الأصدقاء هي عملية تسجيل نص وطلب من الكمبيوتر عن طريق خلايا الإكسل نطق هذا النص. لنرى الأسطر البرمجية الموجودة ونسمع ما يتم النطق به. MDR George Kaspar Soon. Excel BBSB. نلاحظ أنه لدينا 3 طرق للنطق. نحن حددنا عن طريق هذا الأمر application speak نص معين تم النطق هذا النص وتم تحديد خلية بالإكسل أي 2. بعد تحديد الخلية طلب الخلية المحددة قيمتها أن يتم نطق قيمة الخلية المحددة زائد نص. فإذا في هذه الحالة تم برمجة أنه ينطق نص مثل النص السابق، دمجناه مع ما يحتويه الخلية أي. لنرى الناتج مرة أخرى. MDR George Kaspar Soon. أعتذر عن الصوت السابق ونعود ونسمع البرمجة. MDR George Kaspar Soon. Excel BBSB. فإذا نحن نستطيع أن نصنع هذه البرمجة. الفقرة الخامسة برقم 381 حفظ المخططات البيانية كملف PDF. Paragraph 5, number 381, save charts as PDF. ملف الإكسل على ورقة المخطط البياني. نحن لدينا في ملفات الإكسل نستطيع أن نجعل ورقة عمل ونستطيع أن نصمم
ورقة فيها المخطط البياني. البرمجة هنا تبحث في هذا الملف الذي رقمه 268 أين يوجد ورقة مخطط بياني، يأخذ هذه الورقة ويحفظها كملف PDF. فإذا نحن لدينا في ملف الإكسل أي مخطط بياني يأخذها ويعرف مكان الذي سوف يتم الحفظ فيها ويتركها بنفس الاسم ويعطيها امتداد PDF. لنلاحظ البرمجة كيف تمت. الآن حصلنا على ملف PDF. لننفذ مرة أخرى، نحصل في هذا المكان الذي هو في المستندات على ملف PDF يحتوي مخطط البيان. هذا المخطط هو من نتائج عمل ملف الإكسل. أشكر متابعتكم أصدقائي. نلتقي في الأسبوع القادم مع مجموعة جديدة من التنسيقات. Thank you for watching, my friends. We will meet next week with a new set of designs.